كنتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم مره اخرى على قناه ديجا ديليس. كنتمنى البنات اللي جدادات يتابوناو ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد، والبنات اللي معنا ديما يتسناو ديما الوصفات الجديده ان شاء الله. اليوم البنات جيت لكم بواحد الوصفه رائعه اللي زعما غادي تهنيكم من المشيه الباتيسري باش تشريو كرواسه. اليوم غنديروا واحد الكرواسه هائله، كرواسه ديال الدار، يعني غتاكليها وتعرفي شنو كليتي وتعرفي شنو كلتي لوليداتك. اذا هاد الكرواسه يا البنات اش كنحتاجو يا لاله واحد كاس دافي ديال الحليب، كاس دافي ديال الماء، نص كاس ديال الزيت، 4 المعالق كبار ديال السنيده، بياض بيضه، غير بيض بيضه هذا، و معلقه صغيره ديال خميره العجينه، وما نساوش فانيا اللي نسيم، والدقيق البنات حسب الخليط. حنا غنشوفوا شحال تهز لينا، ولكن تقريبا كيكونوا واحد 7 حتى 8 الكيسان ديال العنبه. حنا غنشوفوا شحال ونقول لكم انا بالنسبه ليا شحال هزت. اذا نبداو على بركه الله. كناخذوا واحد البول وكنبداو نخلطوا فيها، نكبوا فيها الحليب ديالنا، نضيفوا ليه دوك 4 المعالق ديال السنيده ديالنا، كاس ديال الماء دافي ديالنا حتى هو، ومعلقه صغيره ديال خميره العجينه. صافي بنات، كنضيفوا هاد المكونات وكنبداو نحركو حتى تذوب لينا الخميره ديالنا في هاد الحلو. بعد البنات ملي كنحركو مزيان وكتذوب الخميره ديالنا، كنغطيو البول ديالنا بزيف ولا بطبسي، وكنخليو العجين ولا هاد المحلول يرتاح واحد 10 ديال الدقائق، عاد نضيفو عليه المكونات الاخرى. بقاو معنا باش تشوفوا التتمه. بعد ما ارتاح لينا العجين واحد 10 دقائق، صافي كنعاودو نكبو المكونات المتبقيه. بيض بيضه، نص كاس الزيت، و ساشي ديال الفاني. وما نساوش تقريبا واحد 2 معالق صغار ديال الملح. صافي ونبداو نضيفو الدقيق تدريجيا حتى تجمع لينا العجين ديالنا. انا غنبدا نعبر بالكاس ديال العنبه باش نقول لكم شحال هزات ليا، وتقريبا كما قلت لكم كتكون واحد 7 ديال الكيسان. راكم عارفين على حسب الدقيق. المهم نكملوا نستمروا في هذه العمليه ديال الدقيق حتى تجمع العجين ديالنا، ونرجع نوريكم العجين كيفاش وشحال خدات لينا ديال الدقيق. اذا بنات صافي العجينه ديالنا من بعد ما عجناها وجمعناها كتجي على هذا الشكل. هي غادي نحطها نخليها هنايا ونغطيها بواحد الزيف ونخليها تخمر
حتى يتضاعف الحجم ديالها. ملي يتضاعف الحجم ديالها رجعوا باش نكملوا التتمه ديال الكرواسه ديالنا. من بعد ما اختبر ديال العجين ديالنا بهذا الشكل صوف نديرو سطح العمل. كنحاولوا نديرو بحال هكا باش يخرج منه داك الهواء كيكون فيه ونحطو على جنب. هنا البنات عندي الزبده مارغرين 200 غرام، حكيتها باش يسهل علينا نخدموها. وعندي 4 المعالق كبار ديال النشا واللي تقدروا تعوضوهم بالدقيق. اللي ما عندهاش نشا دير 4 معالق ديال الدقيق. وغناخذوا معلقه صغيره ديال خمير الحلوى. بالنسبه للزبده البنات غادي نوريكم الى ماركه ولا زعما الشكل ديال الزبده، ما تاخذوش لابريغي ديال البواطه ولا هذا. هاد الزبده اللي كتكون ديال التورق. هنا عندي 500 غرام قسمتها باش خديت الكميه اللي كنحتاجو. ونخويو النشا ديالنا معلقه صغيره ديال خميره الحلوى. كما قلت لكم هادشي باش غنورقوا العجين ديالنا باش تجي الباط فيوتي. صافي نخلطو الكل. كيكون 200 غرام ديال الزبده مارغرين ديال التوريق. تقدروا تاخذوا ديال 250 تقطعوها تاخذوا غير 200 مع 3 المعالق حتى ل 4 المعالق النشا. واللي ما عندوش نشا يعوضهم بالزبده. و معلقه صغيره ديال خميره الحلوى. اذا ناخذ شويه ديال الدقيق نرشو على سطح العمل باش نسرح العجينه ديالنا. طولي حتى تسرح لينا. عاد شوفوا الطريقه اللي غنديروا للتوريق. خليكم معنا حتى تسرحوها. البنات من بعد ما سرحنا العجين ديالنا فوق سطح العمل، شوفوا الصوت اللي كنحصلوا عليه هو هكا. هنا صافي. دابا كنضيفو هذيك المارغرين اللي حكينا مع النشا و خميره الحلوى وكنوزعوها في النص ديال العجينه. في النص ديال العجينه الا غتجربوها البنات غتوليو وصفه معتمده عندكم، ما غاديش تفرطوا فيها.
نجيبو العجين ديالنا الاخر ونسدو العجين، ناخدو النص الاخر الفوقاني ونسدو عليه مع التحتاني اللي فيه الزبده ونسدو في الشباك بهذا الشكل. هذه اسهل طريقه باش ديري لاباط في يدك، الطرق كاين بزاف كتبقى هذه هي سهله باش تخدموا لاباط في يد ديالنا، خصوصا البنات المبتدئات ما غتغلبهمش دغيا غتصايب بها. كمل السدان ديالها ونرجعو باش نكملو العجين. اذا بنات من بعد ما سدينا كناخدو عاوتاني شويه ديال الدقيق ونهزو العجين ديالنا نحطوه فوق سطح العمل مرة غنكبو واحد طوني شويه ديال الدقيق ونبداو عاوتاني. البنات بدات مسرحناها مستطيله العجين ديالنا صافي، كيعجبو شويه الخدمه قلتلك صافي. دابا كنحاولوا البنات نجمعوها نطويوها اذا بنات من بعد ما صافي خدمناها شويه في الطول وشويه في العرض باش تجينا بحال هكا على هذا الشكل. صافي كناخذ واحد الموس كنقسموه على جوج باش قسموه على 3 قسموها المهم على عدد اللي غتخدموا به. صافي دابا كنهزوها وكنحطوها في الثلاجه ترتاح واحد المده ديال 10 دقائق ونعاودو نخرجوها باش نكملو بها الخدمه ديال الكرواسون. المهم كما تبان لكم من هنا راه كتجي مورقه. شوفوا كيبان الطبقات. اذا بنات من بعد ما حطينا العجينه ديالنا واحد 10 دقائق في الثلاجه خرجناها على هذا الشكل، خرجت غير نص واحد. غادي نخدمو، غادي نرش سطح العمل بالدقيق ونرشو حتى هو من الفوق ونبدلك ونبدا نسرحها حتى ناخذ شكل مستطيل كبير. اذا بنات من بعد ما سرحنا على هذا الشكل صافي دابا غناخذ واحد الجراره. انا البنات عندي غير هذه ديال الشباكيه، ما عنديش الاخرى اللي بحال ديال البيتزا هي اللي احسن. غنقطع ليه واخا هكا غنقطع هادشي الصواب ديال الشباكيه. صافي كنحيد العجين الزائد باش تجيني على شكل مستطيل. صافي ملي كتجي على هذا الشكل البنات دابا نبداو الخدمه ديالنا. غنقطعوها على شكل مستطيلات متساويه بحال هكا. وملي غنقطعوا مستطيلات غنعاودو نقطعوها بحال هكا مثلثات صافي. دابا غنبداو الخدمه ديالنا ديال الكرواسون.
اذا بنات غنصايب معكم لي كرواسون ديالنا. المهم انا خديت هاد الشكل كما كتشوفوا اللي كيكون طويل اللي كنديروه في لي كرواسون في لي بتي بان داكشي. تقدروا تعمروهم بالشوكولاته ديال الدهب البيلا ولا ماركه اخرى، ولا تقدروا تستعملوا كريم ولا الجبن اللي بغيتو. المهم شوفوا كيفاش غنخدموها. كناخذوا وحده كنحلوها من الجوانب بهذا الشكل، غنحطوا الشكلاط ديالنا كنبداو نجمعوا الكرواسه ديالنا شي بهذا الشكل. نعاود نخدم معكم واحده اخرى شويه ماشي بزاف. البنات هذه هي اللاطه الاولى ديالنا ديال الكرواسون. غادي نخليوها تخمر مره اخرى، نخطيوها بواحد الزيت ونخليوها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. اذا بنات من بعد ما خمروا لينا لي كرواسون ديالنا حتى كيضاعف لهم الحجم على هذا الشكل، كناخذ واحد صفر بيضه وكنضيفوا عليه ساشي وحده ديال نسكافيه. كنحركو مزيان، كناخذ واحد البانصو وكنبداو ندهنو الكرواسون ديالنا بالبيض ونسكافيه. صافي ملي كنساليو الدهن ديالهم كاملين كندخلوهم الفران يكون سخون على درجه 180 فوق وتحت وصافي تيطيبوا. بقاو معنا تشوفوهم كيفاش كيجي. اذا بنات من بعد ما طابوا الكرواسات ديالنا كيجيو على هذا الشكل كما كتشوفوا. هذه غير نصف الكميه، الصراحه كيجيو هائلين. نتمنى تجربوهم وتشوفوا كيفاش كتكون طايبين لنا من التحت، كيفاش كتكون مقرمشه هائله بحال الكرواسه ديال السقه. بحال كيفاش تشوفوا كتجي من الداخل كيجي بهذا الشكلاط. شوفوا كيفاش كتكون مرقه من الداخل الشوكولا. الا نتمنى تجربوها. كنعرفوا راسنا اش كناكلوا، راكم عارفين دابا مع هاد كورونا وهادشي. اذا كنتمنى بنات تجربوا الوصفه وتكون عجباتكم ورقت لكم. كنشكركم بزاف تبعتوني حتى لهاد اللحظه، وكنتمنى لكم شهيه طيبه. شكرا.